نعمل شكرا. okay هلا بنشيل صينية الصوف الدبس بنشوف كيف طلعت. شكرا. نسيت بدي احط الصفوف، بدي احط الدبس. ثواني. ايه منيحة. ماريسا ثواني بدي التليفون. دودو من وين انتي؟ من لبنان. أنا بجبال. مستعد للزواج. طليت الحلو شعرها طاير على خدها، قلبي من يوم يا قلبي، قلبي من يوم يا قلبي. اسمها دودي. هلا ما فهمت انت عم تاخد تفصيل قد ايه اجري وقد ايه خصري، وما فهمت عليك يعني شو الموضوع، ما فهمت عليك شو هالتفاصيل اللي عم بتدخل فيها. كتير بهمك نمرة اجري يعني. عم بعمل دبس. عملنا صينية صفوف، الحين نعمل دبس. الفنان أحمد شكرا. ما شاء الله، قولوا ما شاء الله، رفخت الصينية، قولوا ما شاء الله. يا ورد وياسمين. ليه بهمك؟ حدا بيسأل وحدة قد ايه نمرة اجرها؟ بيقول لي جينا حالنا طحين، طحينة؟ ايه ما شاء الله رفخت. ايه المفروض تكون خلصت. عز علي النوم. تاريخ. ايه 24. بس فيها مي. عشان صغير. إيه انت بتحطي حسب النوع. جربي جربي ايه تعملها. حطيت دبس هون. ليش ما بتصل؟ عملت فيها الجرين بتاعت. ياي مين عم بيعمل ميوتات؟ مهند. ايه بربك مهند اكتمهم. شكرا على ال lollipop، thank you. اخواني هلا هلا بالغلا. خفي صوت الأغاني. عم بعمل حلو، عم بعمل صواني صفوف، صفوف الدبس، صفوف عقدي صفرة ودبس عادي مع طحينة. أنا كتير بحب الدبس، الدبس صحي. نطرفهم مظبوط. لا من العقورة. شكرا. شكرا، هلا بيكم. فتش عن أسرار الحب. شكرا. فتش عن أسرار الحب.